انا ملاحظ ان احنا مخلين سرعة اللاعب كبيرة، وان هو بيتحرك بسرعة كبيرة، والانيميشن بتاعه برضو كبير. وعشان نعدل على دوت اجي ادوس على البلاير، ادخل على الانيميشن، اجي عند السامبلز واقلل السامبلز، ممكن اخليها 15. لاحظ اللي هي لسه كبيرة، اخليها 10. اسيب السامبلز 10 واروح اغير على سرعة اللاعب نفسها. اجي في البلاير موفمنت، اقلل السبيد، اخليها 3. اجرب اشغل اللعبة. انا ملاحظ ان السرعة دلوقتي بقت افضل، ولما ادوس شيفت سرعة اللعب بتزيد، واقدر انط